بعض كفتة فراخ بالبطاطس. معايا 3 صدور فراخ متقطعين قطع، و4 بطاطسات متقطعين شرايح رفيعة، وبصلتين، و3 فصوص توم، ونص حزمة بقدونس، وفلفل الوان، وعصير طماطم، و4 فصوص توم مفرومين، والبهارات ملح وفلفل اسود وكزبرة وقرفة وبابريكا وجوز الطيب. لو اول مرة تتابعوني انا اسمي امنية. لو عجبكم الفيديو ما تنسونيش باللايك والاشتراك في القناة.